شب النار يا كليب شبه، يا كليب شبه ولا حطب لك ايجابي، علي انا يا كليب هيله وحبه، وعليك تقليط الدلالة العذابي، اتغثلها يا كليب من سمر جبه، وشبه لمن غفى كل هابي، بغل من شبيته ثم قبه، تجلب لنا ربع نسرات غيابي، بنسرية يا كليب صلف مهبه، لها بنسناسها تقول سم دابي، سرات بليل ونطحين مهبه، متكتفين وسوقهم بالعقابي، الوالمة يا كليب عجل بصبه، والرزق عند اللي ينشى السحابي، وصب المنعور إلى جاه نبه، يرخص بعمره ودخل له ضبابي، وصب القر من صرفته ما حسبه، يوم البخيل مكنع في الوجه حابي، وعده عن اللي ما يدار المسبة، اللي يدور بالقصير الغيابي، لباطن الهلباج خطوة الجلبة، يا زين خبط عصيهم بالركابي، اطمر لهم وابدي لهم سلام المحبة، لدبر الهين متين العلابي، سلام احلى من شخاليل جبة، واحلى من السمن الجديد العرابي، مع كبش مصلاحنا الراسه نجبة، من مذبح السكين حنا ركابي، خطوة الولد يوم الملاقى نكبه، ياتي علينا من حساب الزهابي، حتى ايش لو يلبث نجبه، معيرة على غضير الشبابي، انا لقيت الصبر يا حلو غبه، يرقيك بروس مشمرة خاتل هضابي، ومن لا صبر يا كليف في حكم ربه، هذاك يوم البعث ماله ثوابي، يقول هاللي ما حكى بالمسبة، ولا عرقل الأجواد بكثر الهلابي، هذا هوى بالي وهذا مطبه، من قبل لا يكثح علينا الترابي. بعد ما اشتهرت القصيدة وانتشرت بهك الوقت، ويوم سمع بالقصيدة ابن رشيد قال لبعض اخوياها الخاصين نبي نروح نشوف هالشمر يلي يقول يا كليب الوالمه عجل بصبه، هو صدق والمه عنده ولا لا؟ فخص على بعض ربعه القريبين وراحوا يمه بوقت ما يتوقع ان احد يجيه به، بليلة اشتهى طويل ما يتوقع احد يجيه بهاك الوقت. المهم يوم نوخوا عنده قال له مقلط تفضلوا يلا حيهم، ودخلوا عنده بالبيت ونظوا عنده حيه وعامره والدله والمه، وصب لهم من الوالمه اللي عنده. وبعدين شب الضو يوم بحر من هذا الامير محمد بن رشيد امير ديرتهم، واستحس تغيم وحس كان بها شيء، والسنح المسيار بهالليل. ويوم بحر الوجه الامير كان به زعل وكان ما هو راضيا عليه، والتفت عليه وقال يا تغيم، قال يا خير، يوم انك تقوصد وتقول يا كليب شب النار، وش عندك بها يعني؟ وش انت شايف ان نفسك انت اكبر منا بهالديره؟ تغيم ذكي وعرف ان الامير زعلان وما هو راضيا عليه، ولا يحب احد يصير له صيت اكبر منه، وعلى طول ارتجل وقال هالابيات. ومعنى هالابيات لولا وجودك امير لنا وحنا بضفك وحنا اللي بحمايتك بعد الله ما كان سوينا هذا ولا شبينا ولا قلنا يا كليب الوالمه عجل بصبه. وعلى طول ارتجل وقال مده رعا لولاك ما قلت يا كليب، ولا قلت شب النار سمروك دله، في ليلة تجدع أسوات المشاهيب، نسرية تلصد خليل بخلة، نطعن بعزك يا حصان الأطاليب، يا عالجامة حزمتك ما يفله، يا جوهر الناريس يا المسك يا الطيب، يا عنبر من جربه ما يمله، يا طير شلوى ما لتزيبك عذاريب، لو تستحي ما تجمع الطيب كله، تملى محاليب وتسفي محاليب، كبد تيبسها وكبد تبله، يا ابو الارامل واليتامى ومن عيب، وابو من كان العصا ثلثله، وابو المحرول والعمى والمحاديب، ومن ضامته بقعة تصير ولدله، ان كان هرجي عليكم عذاريب، سامح عسى عقبك الف حله. يوم سمع بهالقصيدة منه مدحه له امتص غضبه ورضى عنه وقال بيض الله وجهك على هالقصيدة وعلى هالكلام هذا، والحقيقة ما قصرت وهذه القصيدة جيدة وجازت له. وراح الغضب عنه وقال له تشوف يا تغيم، تراك من خاصيتنا، تراك من القريبين عندنا، وترى كل ما ينوبك من القهوة والدلال يبشر انه على حسابنا لين تموت.